السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل قلب بشكل حلزوني. كنا عملنا مع بعض النجمة الحلزونية وعملنا كمان أكتر من شكل مربع بشكل حلزوني باستخدام لونين أو أكثر. النهاردة حابة أقدم معاكم الفكرة الجديدة النهاردة وهي عمل القلب، وممكن نستخدمه عدة استخدامات. نقدر نستخدمه كقاعدة للأكواب لو استخدمتيه بخيط الكريم أو المكرمية، وكمان بالصوف بس هيكون قاعدة صغيرة شوية. وممكن تستخدميه كزينة للملابس، وممكن كمان نستخدمه كفكرة تزيين نعمل منه فروع للزينة، بيكون في منتهى الجمال والروعة. هو سهل وبسيط، وإن شاء الله إن هو ينول إعجابكم. أتمنى إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض لونين. هستخدم خيط صوف متوسط سمك، لكن انتوا تقدروا تستخدموا كافة أنواع الخيوط مع حجم الإبرة المناسب ليها، ومع إبرة رقم 3.5 ملم لسمك الخيط اللي هشتغل بيه النهاردة. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية. بجيب الخيط وعلى 2 من الأصابع ببتدي أسيب مسافة من الخيط والف الخيط بالشكل دوت حلقة على الهواء. باجي بعمل حرف الإكس من قدام والف تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. في البداية كده بتكون على ايدي من خلف الأصابع زي ما احنا شايفين حلقتين. بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها. هلف ايدي الناحية التانية وهخرج الخيط من ايديا واحدة واحدة بالشكل ده، واتاكد ان طرف الخيط الاتنين طرفين الخيط دول بيمروا من داخل الدائره السحريه. طرف الخيط اللي هو الصغير الغير متصل بالشله بحافظ عليه لكن ما بشتغلش بيه، لكن هيقفل لي في النهايه الدائره السحريه. طرف الخيط اللي هو متصل بالشله ببتدي ارفعه على ايدي بالشكل دوت عشان ابتدي اشتغل الشغل اللي انا هشتغله. بيكون معايا الابره حلقه بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده، بكون عملت سلسله. السلسله دي لازم اعملها ليه؟ لاني بقفل بيها الدائره السحريه، وبتكون جزء من ارتفاعي للغرزه الاولى، او هي ارتفاع الغرزه الاولى لو ببتدي بغرزه حشو. وبالفعل احنا هنبتدي السطر الاول بغرزه حشو. طيب في البدايه ببتدي اشتغل 6 غرز حشو. ازاي بشتغل غرزه الحشو؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. بيكون عندي على الابره كده حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم 1 2 كده. 1 2 3. لو انت حاسه ان الدائره السحريه واسعه بتشد خيط البدايه بتضيقيها لغايه ما توصلي للحجم اللي انت محتاجاه. كده 1 2 3 4 5 6. كده خلاص خلصنا السطر الاول. بشد خيط البدايه خالص بالشكل ده، بقفل منتصف الدائره. فوق الاول غرزه اشتغلتها هبتدي اشتغل بنفس اللون هو هروح لاول غرزه وبخلي معايا خيط البدايه وهبتدي اقفلها بمنزلقه. ممكن تقفليها وممكن ما تقفلهاش زي ما انت حابه، بس انا بفضل دايما ان انا اقفل بمنزلقه. هرتفع سلسله وفي نفس الفراغ هشتغل هشتغل حشو، وكمان معاها غرزه نصف عمود في نفس الفراغ. طيب ازاي بنشتغل غرزه النصف عمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيكونوا حلقتين كده، بدخل نفس الفراغ هو اسحب الخيط واخرج. معايا كده على الابره كام حلقه؟ 1 2 3. هلف الخيط واخرج منهم هما 3 1 2 3. يبقى كده اشتغلت في اول فراغ مرتين، اشتغلت حشو ونصف عمود. الفراغ اللي بعده هشتغل فيه 2 عمود بلفه. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده. بقى معايا حلقتين، هدخل فراغ رقم 2 اسحب الخيط واخرج. عندي على الابره 3 حلقات. في النصف عمود كنت بلف الخيط واخرج من الثلاثه مره واحده، لكن في العمود بلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2. اتبقى معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم 1 2. تاني في نفس الفراغ هشغل كمان عمود بلفه واحده. كده اشتغلت على فراغين، فاضل لي كمان فراغ هشتغل كمان عليه 2 عمود بلفه. 1 كمان مره في نفس الفراغ 2. طيب ما زلنا طبعا مستمرين باللون البنفسجي، بس انا مش هشتغل دلوقتي بقيه الراوند اللي معايا دوت بلون البنفسجي. البنفسج دوت هرتفع بيه في السطر اللي جاي. طيب هسحب بقى الخيط بتاعي كده شويه، وهبتدي في نفس المكان اللي المفروض ان انا اشتغل فيه ال3 غرز اللي جايين هبتدي اشتغل باللون الفوشيا او البينك. هجيب الخيط الجديد بلف حلقه على الهواء بالشكل ده، وهدخل داخل الحلقه الف الخيط واخرج منها اقفل العقدات بتاعي.
هدخل من مكان الغرزة اللي هشتغل فيها او الغرزة اللي اشتغلت فيها قبلها، علشان ايه ما يبانش عندي اي فراغات. اسحب الخيط الجديد من تحتها بالشكل ده، هرتفع سلسلة في نفس المكان اللي انا فيه، وهروح بقى للفراغ الاول من التلاتة اللي جايين نشتغل عليه. اول فراغ بشتغل فيه حشو ونصف عمود في نفس الفراغ. الفراغ اللي بعده بشتغل فيه 2 عمود بلفة، 1 2. الفراغ الثالث والاخير بشتغل فيه 2 عمود بلفة، 1 2. بقى كده الراوند رقم 2 خلاص انتهى معايا. اول سطر كان دائرة سحرية، وبعد كده فيه 6 غرز حشو، بعد كده تاني سطر عندي او تاني مرحلة عندي، لان هنا مش بحسب عدد سطور، لان كل القلب بيكون جاي بشكل حلزوني، مش بيكون في عدد سطور محدد، بيكون عندي خطوات محددة. اشتغلت في اول غرزة من الستة حشو نصف عمود، بعد كده 2 عمود بلفة، بعد كده 2 عمود بلفة، رجعت حشو نصف عمود، 2 عمود 2 عمود. طيب بداية المرحلة اللي جاية احنا مستمرين بنفس اللون، ولو عاوزة تخرجي من اللون ده وتكملي باللون البنفسجي الاول مفيش مشكلة، بس الاتنين واحد يعني، طالما انت ماشية نفس الخطوات واحدة مفيش مشكلة. على اول غرزة هتقابلني في المكان ده بروح اشتغل 2 عمود بلفة فوق غرزة الحشو الاولى اللي كنا شغالينها تحت ايه في المرحلة اللي فاتت. كده عمود 2. كده على اول غرزة اشتغلت 2 عمود، تاني غرزة اشتغلتها 2 عمود، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. التالتة اللي جاية 2 عمود، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. كده اشتغلت 1 2 3، واللي جاية كمان رقم 4 بشتغل عليها 2 عمود، 1 2. رقم 5 2 عمود، 1 2. رقم 6 والأخيرة 2 عمود، 1 2. طيب كده وصلت للمكان ده، خلاص ما عنديش مكان اشتغل فيه، صح يا بنات؟ المفروض بقى ان انا اسحب الخيط بقى البينك كده، وارجع تاني ابتدي اشتغل باللون البنفسجي زي ما عملت في البينك، هعمل بردك في البنفسجي. اول غرزة بروح اشتغل فوقيها 2 عمود، 6 مرات بشتغل 2 عمود، 1 2 تاني واحدة، 1. اطراف الخيوط اللي هي طبعا كانت خيوط البداية معايا عفوا، بخليها معايا في ظهر حرف الفي. شايفين حرف الفي اهو بالشكل ده، الضلع الامامي والخلفي، ومعايا كمان الخيط في الخلف. لما بنزل اشتغل من تحت حرف الفي بيكون عندي حرف الفي ضلع امامي وخلفي على الابره، ومعايا كمان خيط اللي هو اللي بنخفيه معانا على الابره. كده 2. احنا كده اشتغلنا مرة 2. تالت غرزة بشتغل فيها مرتين، 1 2. رابع غرزة 1 2. رقم 5 1 2. رقم 6. وبكده بكون وصلت لنفس العدد اللي اشتغلته باللون البينك، بشتغل كمان 2، 1 2 بالشكل ده اهو.
طيب في المرحلة اللي جاية بقى هنبتدي نشتغلها ازاي؟ زي ما قلت لكم، اما انك تروحي للون البينك وتشتغلي، او تشتغلي باللون اللي بنفسك على طول اللي انتي مستمرة بيه. هنكمل بنفس اللون. العمود اللي جاي هشتغل عليه عمود واحد، واللي جاي اتنين، واحد، اتنين، لتاني مرة بشغل عمود في الفراغ اللي جاي، واللي بعده اتنين، واحد، كمان مرة، اتنين، تالت مرة بشغل في الفراغ اللي جاي عمود واحد، واللي بعده عمودين، واحد، اتنين. طيب الفراغ اللي جاي بشتغل عليه عمود بلفة ممتد، شرحناه مع بعض قبل كده في فيديو خاص بيه، وهنشوف دلوقتي بنشتغله مع بعض ازاي. العمود بلفة الممتد، وفيه طبعا ليه رمز او شكله مرسوم، الرسمة بتاعته في الباترون. ان شاء الله في الفترة اللي جاية هشرح معاكم اكتر من رمز للباترونات او للغرز الموجودة عندنا في الكروشيه بكل التفاصيل الخاصة بيه. في الفراغ دوت هلف الخيط، بيكون عندي حلقة على الإبرة، بلف الخيط لفة واحدة بيكونوا حلقتين. هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج. في المعتاد لما بيكون عندي كده 3 حلقات في العمود بلف العادي، بلف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين الباقيين عندي. اما العمود بلفة الممتد بلف الخيط وبخرج من حلقة واحدة بس، اتبقوا عندي 3 حلقات هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. فوق الحلقة اللي طلعت بيها من العمود بلفة الممتد اللي انا طبعا خرجت بيها في البداية، هشتغل 2 عمود ب2 لفة. يعني هلف الخيط، انا بيكون معايا على الابره حلقة، بلف 1 2، مش هدخل في الفراغ نفسه اللي اشتغلت فيه العمود، لا. شايفين الحلقة اللي طلعت معايا بعد ما اشتغلت بعد ما لفيت الخيط وخرجت من حلقة واحدة، طلع معايا شكل حرف الفي كده صغير. هلف الخيط وادخل، يعني دخلت هلف الخيط بقى واخرج من تحتها. عندي على الابره 1 2 3 4، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من الحلقتين. كمان مرة في نفس الفراغ 1 2، بدخل في نفس الفراغ هو واكمل العمود بال2 لفة التاني زي ما احنا شايفين بالشكل ده. الفراغ اللي جاي هشتغل عليه 3 عمود ب3 لفة. طيب ازاي بنشتغله؟ بيكون عندي على الابرة حلقة 1 2 3، هدخل بقى في الفراغ اللي جاي، هسحب الخيط وهخرج. معايا على الابرة كام حلقة؟ 1 2 3 4 5، بلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 4، نلف الخيط ونخرج من حلقتين عفوا اتبقوا 3، نلف الخيط ونخرج من حلقتين اتبقوا 2، نلف الخيط ونخرج منه. كده ده اول عمود ب3 لفة. 2 3 مرات بلف الخيط على الابرة وبدخل نفس الفراغ، 1 مرة، 2 مرة، 3 مرة، 4 مرات بلف الخيط وبخرج من حلقتين. تالت عمود ب3 لفة زي ما احنا شايفين، في نفس الفراغ. طيب الفراغ اللي جاي بيكون فيه ايه؟ بيكون فيه 2 عمود ب3 لفة، 1 2 3 في العمود اللي جاي، تاني عمود في نفس الفراغ. الفراغ اللي جاي كمان فيه 2 عمود ب3 لفة، الفراغ اللي جاي بيكون فيه 2 عمود ب2 لفة، 1 2، تاني في نفس الفراغ عمود كمان ب2 لفة،
الفراغ اللي جاي عمود ب2 لفة وعمود بلفة ممتد. 1 ب2 لفة، وفي نفس الفراغ عمود بلفة ممتد. يعني بلف الخيط، بدخل بسحب الخيط وبخرج، معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقة واحدة بس زي ما احنا شايفين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. بالشكل ده وصلت لمرحلة ان احنا خلاص هنبتدي نقفل ايه الشغل. لكن قبل ما اقفل الشغل لازم بنفس الطريقة هسحب بقى الخيط دوت، ونفس التكرارات اللي عملتها هنا باللون البنفسج هكررها باللون الفوشيا او باللون البينك لغاية ما اوصل للمكان اللي انا بشتغل فيه عمود ب2 لفة وعمود ممتد، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. حبيت نكمل مع بعض عشان في خطوة يعني في بعض الخطوات مش هتكون بنفس التفصيل، فعشان ما تتلخبطوش معايا نكمل مع بعض. هنا وصلت احنا بعد ما عملنا 2 2 2 2 لمدة 6 فراغات، 2 عمود 2 عمود، مسافة 6 فراغات. هنروح بقى للفراغ اللي جاي بشتغل عمود، والفراغ اللي بعده عمودين، 1 2 عمود، للمرة التانية عمود في الفراغ اللي بعده، الفراغ اللي بعده عمودين، 1 2، الفراغ اللي بعده بشتغل عمود، طيب الاختلاف بقى بيكون في النقطة دي. احنا كنا في اللون البنفسج بنشتغل عمودين صح يا بنات في الفراغ اللي جاي، المرة دي هشتغل عمودين بس مش عمودين بلفة واحدة، عمود منهم هيكون بلفة واحدة، والعمود التاني هيكون عمود بلفة ممتد. يعني بلف الخيط، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقة واحدة، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، عكس طبعا ايه اللون البنفسج. عشان كده ايه محبتش ان انتوا تشتغلوا الجزء ده لوحدكم، لان كان لازم نقول التفصيلة دي مع بعض. طيب الغرزة اللي جاية بنشتغل فيها عمود ب2 لفة وعمود بلفة ممتد. بلف الخيط 1 2، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معانا 4 حلقات. بنكمل العمود، بنخرج من حلقتين ونخرج من حلقتين ونخرج من حلقتين. العمود اللي بعده بلفة واحدة لكن ممتد في نفس الفراغ، ارجع اشتغل عمود بلفة واحدة، والفراغ اللي بعده عمودين بلفة واحدة، عمود، عمودين، عمود، الفراغ اللي بعده بشتغل فيه عمود بلفة، وفي نفس الفراغ كمان عمود ممتد. نخرج من حلقة وارجع اخرج من حلقتين وارجع اخرج من حلقتين. طيب الفراغ اللي جاي بيكون فيه 2 عمود ب2 لفة، 1 2، واحد 2، وفي نفس الفراغ بشتغل عمود كمان ب2 لفة. الفراغ اللي بعده بيكون فيه 2 عمود ب3 لفة، يعني بلف الخيط على الابرة 1 2 3، بدخل اسحب الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من حلقتين، وافضل الف الخيط واخرج من حلقتين لغايه ما اخلص العمود. كده ده اول عمود. تاني عمود ب3 لفه، الفراغ اللي جاي بيكون فيه 3 عمود ب3 لفه، 1 2 3، اتنين في نفس الفراغ، تلاتة في نفس الفراغ، الفراغ
الفراغ اللي جاي بيكون فيه 3 أعمدة، لكن واحد منهم ب3 لفة وواحد ب2 لفة وواحد عمود بلفة ممتد، يبقى 1 2 3 الفراغ اللي جاي. واحد ب2 لفة بس، وواحد فيهم عمود ممتد في نفس الفراغ. بالنسبة طبعا لأطوال الغرز، العمود بلفة الممتد بيكون هو اللي بيلي على طول العمود ب2 لفة، يعني الأقصر منه في الارتفاع. بعد كده بشتغل عمود بلفة واحد، وبعد منه غرزة نصف عمود، وفي الفراغ اللي جاي بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. بالشكل ده بنكون خلصنا اللون البينك خالص. بسحب الخيط وبخرج من الحلقة اللي عندي على الإبرة، وببتدي بإبرة التنظيف بدخلها ايه خلف الشغل كله، بخفيها تحت الغرز من الخلف. نكمل باللون البنفسج الجزء الباقي الأخير، وجزء بسيط جدا. بشتغل على الفراغ اللي جاي عمود بلفة واحد، والفراغ اللي بعده عمود بلفة واحدة، الفراغين اللي جايين نصف عمود واحد، واللي بعده كمان نصف عمود. الثلاث فراغات اللي جايين بيكونوا بغرزة الحشو، واحد اتنين تلاتة. الفراغين اللي جايين بيكونوا منزلقة، بمشي بمنزلقة واحد اتنين، وفي المرحلة دي ببتدي اقص الخيط زي ما احنا شايفين، واسحب الخيط من الحلقة اللي عندي على الابرة. وفي المرحلة دي ببتدي بقى ايه بإبرة التنظيف او بإبرة الكروشيه نفسها اسحب الخيوط الزيادة مرة من هنا وارجع مرة من هنا، وهكذا لغاية ما بخفي الخيوط خالص او بلضمها في إبرة التنظيف. وفي خلف الشغل بدخلها فين يا بنات؟ بدخلها في الاماكن دي، شايفين المكان اللي هو بيكون اللي تحت الغرزة نفسه اهو، المكان اللي زي ده كده بفضل اخيطه داخل الغرز بالشكل ده في المكان ده لغاية ما بيختفي معايا الخيط خالص، ولو فات جزء بسيط جدا في النهاية بقص الخيط. طيب انا لو حابة ان انا اعمله فرع مثلا للزينة، هعمل ايه؟ من المكان اللي انا واقفة فيه دوت، طبعا انا مش هقص الخيط بقى، المفروض ان انا هبتدي لو الخيط مستمر ببتدي اسحب واعمل مجموعة من السلاسل لغاية ما بوصل للطول اللي انا حباه من العليقة اللي احنا هنعلق بيها القلب كمثلا قلب للزينة. وزي ما احنا شايفين هو كقاعدة للأكواب بردك في منتهى الجمال والشياكة، مميز جدا وجميل. ولو عملتي مجموعة من القلوب مثلا 6 وشبكتيهم جنب بعض هيديكي مفرش من القلوب في منتهى الجمال والروعة والبساطة. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، قلب حلزوني، ودي اول مرة بردك يتشرح على اليوتيوب. اتمنى انه يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم وتستخدموه اكتر من استخدام. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، وكمان تضغطوا على زرار تفعيل الجرس عشان يوصلكم دايما كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.